السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير وفي صحه جيده. مرحبا بكم من جديد في القناه، مرحبا والف مرحبا ان شاء الله. مرحبا بالناس الجداد اللي دخلوا عندي القناه، الف مرحبا بكم. مرحبا بالناس القدام في داركم. ان شاء الله كيف ما كتشوفوا معايا في الصوره غادي نقدم لكم واحد جوج ديال الوصفات طبيعيين زوينين، عندهم واحد الفعاليه رائعه للبشره، وما كنستعملوهم باش كنحيدوا الشعر الرقيق اللي كيكون في الوجه او في منطقه فوق الشفاه. طلبت مني هاد الوصفات واحد الاخت متتبعه وفيه للقناه، كنقدم ليها التحيه ومرحبا بها في القناه. دخلت جديد للقناه، مرحبا والف مرحبا بها. مكونات بسيطه، عندي هنايا بيضه، غادي نستعمل غير البيض ديالها. عندي هنايا ملعقه ديال النشا او مايزينا، نشا الذره، ها هو دا العلبه ديالها. نتمنى تكون واضحه في الصوره. معلقه ديال المايزينا وبياض بيضه، هذه في الوصفه الاولى اللي غنستعمل. هذه هي اللي كنعتبرها الوصفه الاولى اللي كتحيد النسبه اكثر من هاد الوصفه، ولكن صراحه كل واحد شنو كيحيد له اكثر على حسب النوعيه ديال البشره وعلى حسب حتى النوع ديال الشعر اللي في الوجه. عندي هنايا ملعقه عسل من الافضل يكون حر طبيعي 100%. عندي هنايا ملعقه ديال الدقيق الابيض الخاص بالحلويات، الدقيق اللي كنستعملوه في ليكيك، دقيق عادي. الوصفه الاولى غادي نبداو على بركه الله. بالنسبه لهاد المكونات راه ما غادي يضروكم في حتى شي حاجه، بالعكس راه عندهم واحد الفعاليه رائعه على البشره. دابا نذكرها لكم ان شاء الله. غادي ناخذ بياض البيضه، صراحه طريقه سهله وما فشي بالالام بحال اللي كيحيدوه بالخيط، ما كيديرش الالم وما كيخليش لينا المنطقه اللي حيدنا منها زرقاء مع المده ولا فيها السواد، بالعكس كيبيضوا البشره. عندي هنا ملعقه ديال النشا. بصراحه النشا غادي نديروه على حسب البيض، كاين البيض اللي كيكون كبير البيض صغير. خديت هنا بيض بيضه غندير عليها ملعقه، ولا بقى خاصني غادي نزيد، الا بقى خاصني نشا غادي نزيد. هانتوما غادي تشوفوا ان شاء الله معايا القوام ديالو. كنحاولوا نخلطوه مزيان حتى كينسجموا. غادي نزيد النشا، وصفه سهله وبسيطه، والمكونات راكم شفتوا متواجدين في كل بيت، ماشي شي حاجه اللي متوفراش او لا غاليه. كل المنازل عندهم هاد المكونات ساهلين وسهل باش يتوفروا عليهم، ماشي شي حاجه اللي غاليه. هانتوما كيف ما كتشوفوا بدا النشا كينسجم مع البيض. غادي نحاول نحيد هادشي اللي عالق في الملعقه باش حتى هو ينسجم لينا هكذا بهذه الطريقه. مازال خصو واحد شويه، نتوما كيف كتشوفوا كي كيتلصق، مازال خصو واحد شويه ديال النشا. تقريبا استعملت انا في هذه البيضه لحقاش كبيره 3 المعالق كبارين ديال نشا الذر.
هانتوما القوام ديالو كيفاش كيجي ما هو عاقد ما هو خفيف بزاف. هانتوما راه كيتلصق، راكم عارفين ابيض البيض كيتلصق. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال كناخذوا واحد الكميه، نتوما كيف قلت لكم كيجي راه كيتلصق. كناخذ الوجه ديالنا يكون نظيف كنغسلوه، كناخذ واحد الكميه وكنديروا هكا طبقه تكون سميكه شويه على الوجه ديالنا بهذا الشكل. وكنخليوه حتى يجف هذا النشا اللي عندنا. تقريبا كياخذ معنا بين 20 حتى 30 دقيقه. منين كيكرم كنديروا بحال كنديروا مساج بشكل دائري عكس نمو الشعر. مثلا الا كان الشعر ديال الوجه ديالك غادي في واحد في اتجاه ديال اليمين كديري من اليسار، مثلا اما هكذا كديري اما هكذا، المهم عكس نمو الشعر. والشعر ديالنا حتى كيبس الخليط اللي عندنا. وملي كديروا له هكذا بحركات دائريه راه كيتحيد الشعر من الجذور وما كيديرش حتى شي اماره، كيخلي لك الوجه ديالك صافي ابيض. وكيف ما كنعرفوا بياض البيض كيقلص من المسام ديال الوجه. اللي عندهم مسام واسعه راه كيقلص من المسام ديال الوجه. بالنسبه للتجاعيد راه كيحيد التجاعيد مع المداومه. الوجه ديالك كيولي مشرق رائع. خطوط رقيقه اللي كتكون في الوجه ما كتبقاش. دائما كيف ما كنعرفوا الوصفات الطبيعيه خاصهم الاستمراريه، ماشي غديرها نهار وتقول لا راه ما عطاتنيش مفعول. المفعول ديالها 100% كاين، على حسابي مجربه، ولكن المداومه كل ما درتيها كل ما كداوم كتصفي الوجه من البقع، اثر ديال البثور اللي كيكون على الوجه ديالنا. بالنسبه للبشره الدهنيه حنا كنعرفوا بياض البيض كيحد من افرازات ديال الزيوت ديالها، ولهذا ملي ما كيبقاش البشره تفرز الزيوت بزاف، الحبوب ما كيبقاوش لينا البثور في الوجه ديالنا، ولا كان لنا شي طاش ولا شي حاجه في وجهنا ما كتبقاش. هذه هي الوصفه الاولى، المنافع ديالها كثيره بزاف. كنتمنى انكم تجربوها. انا غادي نغسل الايد ديالي وان شاء الله نجي وندير معكم وصفه ثانيه. بالنسبه للوصفه الثانيه عندي هنايا ملعقه عسل طبيعي، هاد الوصفه ديال العسل من الافضل تستعملوها في الليل اولا ملي تكونوا ما غاديش تخرجوا الاشعه ديال الشمس. هذه يمكن لكم تستعملوها بجوج ديال الطرق، اما هكذا كدمجوا العسل مع الدقيق بهذه الطريقه وكديروه في الوجه ديالكم. من بعد ملي كيبس شويه، ماشي كيبس كاع مره واحد شويه، كتبداو تفركوا الوجه ديالكم بشكل دائري والشعر كيتحيد. والطريقه الثانيه هو انكم كدهنوا الوجه ديالكم بالعسل، من بعد كترشوه بالدقيق واحد 5 ديال الدقائق اولا 6. كتحسوا الوجه ديالكم شويه بدا كيتجبد، كتبداو تفركوا الوجه ديالكم، كتفركوه بحركات دائريه. كيف ما استعملتوها راه كتصدق. اللي ما عرفش زعما القوام كيفاش شحال يدير خلاط شحال يدير، كنديروها نتيما بحال هكذا العسل مع الدقيق
وكنخليوه حتى كيكرم شويه عاوتاني بحركات دائريه. واللي ما خلطش بحال هكذا العسل مع الدقيق قلت لكم يمكن ليه يدهن غير الوجه ديالو بالعسل ومن بعد يرش عليه الدقيق بهذا الشكل هكا باش الدقيق كيشرب شويه داك العسل وكيخليه واحد شويه وكيبقاو يديروا بحال هكا. هو كيتحيد لينا الشعر الرقيق اللي كاين في الوجه بطريقه سهله وبدون اي الام. نتمنى الوصفات ديال هذا النهار يعجبوكم، يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم، وجربوهم وردوا عليا في التعاليق ان شاء الله. الوصفات هادو راهم طبيعيين وعندهم واحد الاثار زوينه على البشره ديال الوجه ديالكم. نتمنى تجربوهم. بالنسبه للفوائد ديال العسل، كيمنح البشره نعومه ونضاره، وكيعالج البثور والشوائب اللي في الوجه ديالنا، كيساعد على الوقايه من حب الشباب. بالنسبه البيض نسيت ما قلتش لكم، كيساعد في ازاله الرؤوس السوداء من البشره. العسل كيبيض البشره حيت كيحتوي على فيتامينات ومعادن مهمه كتغذي البشره بزاف. كنتمنى الوصفات ديالي تجربوهم وتردوا عليا. انا ما كنعطيكم حتى شي حاجه الا ما كنتش مجرباها. اللي اول مره كيزور القناه ما ينساش الضغط على الزر الاحمر الموجود اسفل الفيديو وتفعيل الجرس باش يوصلك دائما كل ما هو جديد في القناه. تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع وصفات اخرى.